عمرك سمعت عن وجبه اسمها مرموش؟ طب النهارده انا في ابو علي وطلبت وجبه مرموش. يلا نكمل الاكل مع بعضنا ونشوف هل فعلا ابو علي هو من افضل المطاعم اللي بتقدم اكل في محافظه المنيا مركز منها بالتحديد. هندوق مع بعضنا ونكمل الاكل ونشوف ايه الفائده. يلا خليكم معايا. طبعا بعد طول انتظار الطلب بتاعي وصل وقررت ادوق اول حاجه البروست. تعالى بقى ندوق اول حاجه. هندوق ايه؟ البروست. تعالى قرب عليا كده ونشوف على كميه الزيت. لسه ما دوقناش. بسم الله، احنا كبدايه استفتاحيه ده في كميه زيت رهيبه. طبعا بعد ما دوقت البروست المشكله اللي واجهتني انه كان فيه كميه زيت كتيره وكميه ملح غير طبيعيه، ودي الحاجه اللي ممكن تنزل من تقييمه. هو بص، هو طعمه كويس بس المشكله في ملح زياده عن اللزوم بكميه زيت رهيبه. ممكن ندي للفرايد تشيكن ممكن نديله 7 من 10. انا طلبت برجر قرب عليا. طبعا من ضمن الحاجات اللي انا بحبها البرجر، فقررت ان انا اطلب سندوتش برجر من ابو علي علشان ادوق طعمه، هل فعلا طعمه كويس زي ما بيقولوا ولا لا. طبعا البرجر بتاعنا كان يتكون من شريحه برجر على شريحه لانشون على شويه صوص على شويه خضروات كده. طبعا زي ما انا قلت كل واحد فينا وليه ذوق يختلف عن التاني، وانا بصراحه حسيت ان الصوصات مغطيه اكتر على طعم البرجر واللانشون ما كانش احسن حاجه. انا حاسس ان هو بصراحه البرجر كويس بس اللانشون مش افضل حاجه. هو البرجر هو اللي كويس نوعا ما. عطى البرجر طعم هو الصوص مش وحش، يعني ممكن نقيمه نديله اللي مغطي على طعم البرجر نفسه هو الصوص. هو الصوص اصلا كتير هو اللي معطي الطعم للبرجر، لكن ده مش البرجر اللي احنا متعودين عليه في اي مكان تاني. ممكن نديله 6 من 10 برجر. طبعا دول الستريبس كده. ده طبعا الستريبس. بصراحه الستريبس عجبني. ليه؟ ما فيهوش ملوحه كتيره، ما فيهوش زيوت كتيره، ما فيهوش اي حاجه تطير طعم الستريبس. الستريبس كويس من ناحيه ايه؟ ما فيهوش زيوت كتيره طبيعي، مش معبرين فيه. لكن هنا هتلاقي فيه زيوت كتيره في التشيكن. لكن هنا الستريبس كويس من ناحيه ان هو الزيوت بتاعته قليله وكويس بصراحه. طعمه ممكن اديله 8 من 10. الستريبس كويس بصراحه. بصراحه من ضمن الحاجات اللي عجبتني ان الاكل كله كريسبي، حاجه كده تاكلها وهي بتقرمش في بقك. اقول لك على حاجه، انت ممكن البرجر يعجبك اكتر، بس انا كل واحد بيقيم من وجهه نظره. انا اعطيته ليه من 6 من 10 لان انا شفت طبعا زي ما قلت لك ان مش البرجر اللي احنا متعودين عليه اصلا. مش البرجر ده اللي انا اكلته في اماكن ثانيه اللي انت عندك الصوصات اصلا هي المغطيه لطعم البرجر، بس مش مشكله. طبعا هنا انا قررت قبل ما ابدا ان انا اقيم المكان واديله التقييمات النهائيه، لا انا لازم اكل مره واثنين وثلاثه علشان ادوق صح وادي التقييمات النهائيه وادي التقييمات الصحيحه، وما اظلمش المكان معايا ولا اظلم الاكل، ونقول لك التجربه الكامله. وفي حاجه حابب اقول لك عليها، كل واحد فينا ليه طريقه تفكير تختلف. من حيث ايه؟ انت ممكن تروح تلاقي المكان مثلا زحمه، ممكن تروح ان تلاقي مثلا الشيف مش هناك فالاكل ما طلعش بالجوده الكويسه، بس مش مشكله عادي. انا هدوق مره واثنين وثلاثه زي ما انا بعمل مع اي حد علشان برضه ما اظلمش المكان واديك التجربه الصح. وطبعا بعد ما دقت الاكل بتاعي حابب اقول لك يلا بقى علشان نخش نقيم التقييم النهائي. ولو هنقيم ابو علي فممكن اقول ان افضل حاجه عجبتني هي الستريبس. ممكن نقول 8.5 من 10 علشان خاطر الستريبس كان كويس. وكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واستناكم فيديو جديد من تقييم المطاعم. السلام عليكم.